موسم حلاوة المولد، ومش جاية اقولك ما تاكليهاش، انا جاية كلها معاكم. انا بس نحط البتاع ده كده هنا عشان عايزة اقولكوا على كام حاجة مهمين. بس كده زي الفل. انا ما اقدرش اقولك ما تاكليش حلاوه المولد، اولا لان هي مش بنشوفها كتير في السنه، ثانيا هي حلوه جدا، ثالثا انا بصراحه بحبها. فانا النهارده جايه اقولك على 3 تريكات يخلوكي تاكلي حلاوه المولد بس من غير ما نزيد في الوزن، بس هناكلها وما نزيدش. اول حاجه هنعملها ان احنا هنحط الحاجه اللي احنا هناخدها بالشكل ده، هنقطعها قطع صغيره في طبق، تمام. وهنعمل ايه؟ هنحط معاها كوبايه لبن، كوباية شاي اخضر، كوباية مية لو انتي معترضة على اللي فاتوا، وناكلهم مع بعض. هيبقوا سناك لطيف، تمام، ومفيد، وهيهدي السكر، مش هيعلى جامد، تمام. وتاني حاجة ممكن اعملها ما تعليليش السكر قوي، ان انا ابعد عن الملبن والنوجة واركز اكتر على السودانية والسمسمية، اللي هي الحاجات اللي فيها ايه، مكسرات، لان دي فيها الياف، فالالياف ايه، بتبطئ الانسولين سبايك اللي بيحصل معايا. واخر حاجة مهمة ان انا ما اقومش افطر سودانية او اخدها لوحدها، لازم اخدها بعد وجبة كاملة، بعد الفطار او الغداء او العشاء، او ادخلها مع كوبايه اللبن زي ما اتفقنا. وبس كده. قوليلي ايه اكتر حاجه بتحبيها في حلاوه المولد وبتجيبيها منين؟ اشوفكم الفيديو الجاي. انا دكتور ندى عادل، سلام.